لا إله إلا الله. الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو، ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو، وما مراد وما مطلوب واصلين في الكونين إلا هو. المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو. لا واجد ولا ماجد إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب بالتوب لا إله إلا هو. وهل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو. ومن يملك السمع والأبصار إلا هو، ومن يعلم الجهر والسر إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في قعر البئر حين ناداه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو الحي لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اعلموا أن الدنيا دائرة، ولذتها فانية، وطاعتها باقية، وحاصلها فوت، وآخرها موت. إخواني، بدن ضعيف، وسفر طويل، وزاد قليل، وبحر عميق، والنار حريق، والصراط دقيق، والميزان عديل، والقيامة قريب، والحاكم رب جليل، والمنادي جبريل، ويقول الجنة وعدي، ويقول النار عهدي، ويقول الكعبة زواري، ويقول آدم صفي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول نوح نجي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول رسولنا ونبينا وهادينا وشفيعنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا رب أمتي، ويقول الجليل الجبار جل جلاله عم نواله حبيبي يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأصدق الهدى كلمة التقوى، وخير الملل ملة إبراهيم، وخير السنن سنة محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وأشرف الحديث ذكر الله، وأحسن القصص هذا القرآن، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وأشرف الموت قتل الشهداء،
نعم الضلالة بعد الهدى، وخير العلم ما نفع، وخير الهدي ما اتبع. ومن الناس من لا يأتي بالصلاة إلا درا، ومنهم من لا يذكر الله إلا هجرا. وأعظم الخطايا اللسان كذوب، وخير الغنى غنى النفس، وخير الزاد التقوى، وخير ما ألقي في القلوب اليقين، والارتياب من الكفر، والنياحة من عمل الجاهلية، والغلول من جثاء جهنم، والكرم كي من النار، والشعر من مزامير إبليس، والخمر جماع الإثم، والنساء حبالة الشيطان، والشباب شعبة من الجنون، وشر المكاسب كسب الربا، وشر الباطل مال اليتيم، والسعيد من وعد بغيره، والشقي من شقي في بطن أمه. وإنما يصير أحدكم إلى مواضع 4 أضلع، وملاك العمل خواطمه، وسباب المؤمن فسوق، وقتاله كفر، وأكل لحمه من معصية الله، وحرمة ماله كحرمة دمه. ومن يتأل على الله يكذبه، وشر روايا الكذب. ومن يكذب الغيظ يأجره الله، ومن يصبر على الرذية يعبده الله، ومن يستغفر الله يغفر له، ومن يستعف يعفه الله. قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأحياهم عثمان، وأقضاهم علي. وشهد شباب أهل الجنة الحسن والحسين، وسيدة نساء أهل الجنة فاطمة، وسيد الشهداء حمزة. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا. من أحبهم فبحبه أحبهم، ومن أبغضهم فببغضه أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، والسلطان ظل الله. من أكرمه أكرمه الله، ومن أهانه أهانه الله. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأعظم وأكبر.